السلام عليكم الزلفلاون، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتكم الرياضيه والاخباريه جياسكا اخبار تيفي، وكذلك القناه الثانيه جياسكا اخبار التي تاتيكم دائما بالحصري والجديد وكل ما هو جديد. راح ان شاء الله نخدموا لكم بزوج قنوات، ديما نحطوا لكم الجديد والحصري تشابه القبائل. حصريا راح نخليكم تسمعوا تصريح خطير جدا وجدا من المدرب نور الدين زكري يكشف حقيقه ترتيب مباراة وفاق سطيف ضد مولودية الجزائر من طرف عبد الحكيم سرار. صراحة هذا التصريح لنور الدين زكري تصريح خطير جدا، يعني يكشف فيه حقائق كبيرة وكبيرة وأمورات بزاف أصعاب، يعني من طرف الحكيم سرار. يعني قال لك حب يرتب مباراة وفاق سطيف ومولودية الجزائر ويعطيهم يعني الماتش. راح نسمعوا مع بعضنا وش هضر. فقط ما عليكم غير تكملوا الفيديو حتى للنهايه، وما تنساش دير جام ابوني في القناه، تبارطاجي هذا الفيديو، وخليونا الاراء تاعكم في التعليقات. ما رايكم فيما قاله المدرب نور الدين زكري؟ هل أنت الآن تقول حققنا بطولة سطيف؟ لم تحقق البطولة معك، حققت 4 ألقاب لكن لم تنل البطولة آنذاك. كيف نقول اليوم أنه حققتم بطولة؟ انا نقول لك شوف، احنا بدينا نعمل في هذا الميدان هذا، وبدينا نعمل باش بذلنا جهد كبير وتعبنا كثير باش وصلنا الفريق انه يحتل المرتبه الاولى. بعد ما كان في المرتبه التاسعه وصلنا انه فزنا على المولوديه في سطيف، وفي ذلك اليوم حققنا المرتبه الاولى وبدانا نلعب من اجل المرتبه الاولى. الذي حصل هو في يوم كانت عندنا مباراه متاخره مع المولوديه هنا في العاصمه. مسؤول الفريق الانطونت استدعاني ليلا قبل المباراه وقال لي باللي هذه المباراه لا تهمنا. قلت له كيف لا تهمنا؟ شكون صغار؟ نعم. قال لي هذه المباراه لا تهمنا. قلت له كيف لا تهمنا هذه المباراه؟ يعني فهمني، انا ما زلت ما نعرفش، ما زلت جديد، ما زلت ما نعرفش الكواليس وما نعرفش واش كاين في الكره الجزائريه. قال لي هذه المباراه المهمه ما تهمناش يا زكريا، والمولوديه هي بطله الدوري. قلت له كيف يعني؟ من اعطى من له الصلاحيات هذه يعطي البطوله لفريق على فريق اخر؟ وين هي اخلاقيه هذه المهنه؟ وين هي كل هذه الاشياء؟ هو قال لي راك دير مشاكل الامر. قلت له انا ما نمدش المباراه، وانا راح نلعب بكل سمو، واذا كان بغيت انت تمد المباراه غدوه ما عليك الا باقالتي فقط. شيخ هنا بدات المشكله. خليني نقعد في هذه النقطة. يعني حسب ما فهمت منك أنه صرار طلب منك. لا كل شيء مفهوم. أنا فاهم، نقول لك وش فهمت. كل شيء مفهوم. صرار طلب منك بطريقة غير مباشرة أنه اللاعبين يردوا رجليهم في الملعب وتربح المولودية. المهم هو قال لي البطوله ماهيش لينا، البطوله تاع المولوديه ماهيش لينا. لو بحثوا مقابل المولودية كانت سطيف هي اللي تدي لا هذه كانت مباراه متاخره قبل حتى مرحله العوده. ما زلنا في البدايه هذه، بدات من هنا. قلت لك يعني راس المشكله بدا هنا. الكره اللي نسبوه لزكري بدا هنا، لما زكري هذا النظيف، هذا الانسان النظيف امامكم قال لا، قال انا ما نخدعش سطيف، ويعلم انني مشجع للمولوديه. يعني انا كنت ممكن اتغاضى على هذه الاشياء هذه، ممكن نخليها تمشي ولا واش دخلني انا، فهمتني؟ لكن انا قلت لا، هذا شيء حرام. اذا صرار طلب منك مدرب نور الدين زكري بطريقه مباشره ترتيب مباراه سطيف والمولوديه هكذا. ترك المباراه المولوديه بخاطر ما هددك الدوري. مش هددني، لو كان هدد انا قلت له كاين فرد حاجه انت تنحيني اقاله هذا المساء هذا ممكن غدوه. لكن راك تقول بلي قال لك لو ما مشيتش في التوجه ديالو راح يكون لك مشاكل. هو حذرني، قال راح تتلقى مشاكل كبيره، راح نتلقاو مشاكل. هو بصيغه الجمعيه يتكلم، راح نتلقاو مشاكل كثيره من القائمين عن كره القدم في الجزائر. هذه ليله المباراه. هذه ليله المباراه، يوم المباراه. نعم. يوم المباراه لعبنا مباراه كبيره وتعادلنا في النتيجه، وابنائي كانوا في الميدان قاتلوا من اجل النتيجه، فلم نمنح هذه النقاط. هل هنأكم بعد الصرار؟ لا لم يهني. وانا من هنا بدات شويه الامور، العلاقات بدات ما تمشيش على ما يرام. كيف؟ خلاص بما انه في اتفاق انه هذه المباراه نعطيها انا، زكريا خلاص اصبح غير مرغوب فيه. يعني زكريا هذا خلاص انسان غير مرغوب فيه.